حبابي وحباباتي، مساء الخير عليكم. مسيتكم بالمساء تاع الخير، عليه الصلاة والسلام، الصلاة عليه يا حبابنا في هذه الأمة الإسلامية. اللهم صل وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله. حبابي وحباباتي، في هذه الليلة الجميلة واش بغيت نقول لكم؟ جاتني فكرة في بالي على أني نهضر بين الحياة على الحياة اللي كانت في زمان والحياة اللي كانت دركا. كان فرق كبير شاسع في هذيك الحياة. كاين الناس تاع بكري النية والطيبة وكلش، ودرك تغيرت الحياة. عاد الإنسان ما يقعد مع عائلته، الراجل ما يقعد مع الزوجة تاعو، العجوز ما تقعد مع الكنة، والكنة ما تحمل العجوز وهي ماشية. والناس تاع بكري يا حبابي يا حباباتي كانوا يقولوا أمثال وحكم، ما كانتش تجي هكاك على فارغ من فراغات. ولكن حبابي وحباباتي والله القسم أنه كل كلمة كانوا يقولوها كانت فيها حكمة كبيرة وواقع رزين. ما نقول لكم حبابي حباباتي، الحاجة الوحيدة هي أن لازم نحكموا بكلام الناس تاع بكري واللي كبار علينا، والكبير ربي سبحانه. وهذه الليلة جبت لكم مقولات من مقولات تاع الناس زمان. نبدأ بسم الله والصلاة والسلام عليك يا رسول الله. يلي رافد قلب بيض نوصيك، الدنيا حقارة واللي كيفك بكاتو، حقك يروح ظلم من بين يديك، والظالم عايش وزاهي بحياته، حتى من الحباب سمحوا فيك، ومول النية شحال من صحبك واتو. اسمع كلام والديك وكلام اللي بكيك، واللي يضحك معاك احذر من خيباته، اللي تنوي فيه الخير بسمو يسقسيك، مثل الذيب اللي خدع الراعي في نعجاته. البس قدك وشوف اللي واتيك، ما تكونش كي هذاك اللي الدنيا خدعاته. ما تقولش راني عزيز وهذاك فلان يشتيك، الطماع في الدنيا سمح حتى في صلاته. خداع العشرة كي الجمرة اللي تكويك، ونكار الملح الخدعة من صفاته. الرجلة خصلات ماشي هدرة تعييك، الرجلة ميزان ماشي كيف اللي مرتو غلباتو. الرجلة في الشدة وفي هموم كي نسيك، الرجلة أفعال للراجل خصلاتو. اسمع مني نصيحة هذه ليك، ما تبكيش يتيم الدنيا ياسر بكاتو. امشي في طريق الصح وحط رجليك، وما تحقرش ضعيف يقيسك بدعواتو. طيع الأميمة والوالد يرضى وعليك، ودعوتهم للمهموم في الشدة لحقاتو. سامح واضحك للدنيا تضحك ليك، وما تكحلش قلبك خليه زاهي بنفحاتو. كون مولا خير في الدنيا ربي يعطيك راحة للبال ولسان زين بكلماتو. اقنع واش عطاك المولا ياسر، راك انت بين يدين الله، والبس اللي واتيك وما تخلي الناس يضحكوا عليك بضحكاتو. هذه حبابي وحباباتي الحاجة اللي كنت نقول لكم عليها، هي أنه الإنسان لازم دائما وأبدا يكون كما نقولوا حنا، القدوة للناس تاع بكري. حبابي وحباباتي هذه هي الحاجة اللي بغيت نهدرها معاكم، وبغيت نقول لكم إن شاء الله يا رب العالمين تكونوا في صحة جيدة، وربي يهنيكم ويهنينا ونبقيكم في هذا الليلة على خير. وكلام الخير أن نصلوا السلام على سيد الأنام سيدنا محمد عليه الصلاة وأزكى السلام. اللهم صل وسلم عليك يا سيدي يا رسول الله. وبقاو على خير في كلمات من ناس زمان واحد أخرين إن شاء الله. تبقاو على خير، سلام. وهكذا حبابي وحباباتي، تكونوا قد هزيتوا فكرة على كلام ناس زمان، ونمسيكم بالخير وليلة سعيدة. في فيديوهات أخرى إن شاء الله تعالى. سلام الله عليكم.